السلام عليكم أخواتي أخوتي الأعزاء. أحد الأخوة المتابعين الكرام الأخ جاسم الطائي أبو جود حقيقة نبهني على موضوع، وكان فعلا أنه شيء يقشعر للبدن، فالشيء مقرف من المآسي اللي نشوفها في مجتمعنا العراقي وللأسف الشديد. ودائما أنا استشهد بهذا المقطع من الشعر للملا عبود الكرخي الله يرحمه، يقول: عشنا وشفنا وبعد نشوف، قرينا الممحي والمكشوف، عيش وشوف. والله يا أخواني يا أخواتي، حقيقة بتشان الرجل، يعني شيء مقرف إنه إنسان الله سبحانه وتعالى منطيك نعمة وما تعرف النعمة هذه، الشيء بدك طفله. أعتقد شايف هو برنامج علي عذاب على ما أعتقد، وده يقل يعني الرجل علق على هذا الشيء، فشيء مقرف، وقال لي شوف هذه. وبيني وبينكم للأسف الشديد أنا شفت المقطع، يعني مو يعور القلب، مو يذبح، مو يخليك تلطم وتبكي، لكن مع الأسف الشديد أكو ناس وصلت هالمراحل من الابتذال، من عدم مخافة الله عز وجل. بالأول والأخير إيش ما تسوي راح تلقاه. أقول المخافة صارت بفلسين، قليل الناس تتفكر. المخافة صارت بفلسين، قليل الناس تتفكر. صارت تدور العوجات وللحق سهلة تتنكر. صارت تدور العوجات وللحق سهلة تتنكر. بطرة هالبشر من تدفر النعمة، مكتوب بحياتك تظل بس نقمة، مكتوب بحياتك تظل بس نقمة. إيش ما سويت من دنياك راح تشوف، إيش ما سويت من دنياك راح تشوف. ولا تظن ربك غشيم وراح يعوف، ولا تظن ربك غشيم وراح يعوف. والمشتكى إلى الله. اتقوا الله بالنعمة اللي انطاكم إياها. تأكدوا إخواني أخواتي، عبارة عن عبرة، ورحم الله من جعلها عبرة وعبرة. تحياتي للجميع.